السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم في حلقة جديده. ضيف حلقة اليوم اللاعب الانيق عادل بكاري. باش مشيتي رجا؟ انا اختاريت الرجا بحال وقع مرة 23 23 وكان قدامنا terrain، وهضر معايا استاذ قال لي راه غتلعب غدا titulaire. سبحان الله، عمري ما غنسى خير هداك الشيء اللي داروا عليا وساندوني وشجعوني. عادل خويا، كي داير؟ الله يحفظك. بخير؟ الحمد لله خويا. صحيحه؟ الله يحفظك اخويا. والله حتى نهار كبير هذا جيتي عندي اليوم. بارك الله فيك. وكيف ما قلت لك قبل ما ندخلوا، انت راك عزيز وغالي من الصغر، راه ما دوزناش معاك القليل. الله يحفظك. ترينيت عندك حتى في الراجا واحد الايامات قليله. معقوله. كي داير؟ ايوا اول حاجة بعدا كنشكرك اخويا مهدي على هذه الاستضافة ونكون معك اليوم ان شاء الله. الله يحفظك خويا عادل، والله الا نهار كبير هذا، كنعرف كان حتى ولد العنق، ولاد العنق راه تخرجوا منه الكويريه بزاف، وانت من عائلة اللي تقريبا كاع الخو ديالك كويريه، الا خفت نكذب. صح، خوتي كلهم لعبوا الكره. اول حاجة بعدا كنشكرك خويا مهدي الله على يحفظك. الاستضافة الله ونكون معك يعزك. اليوم. وكما ذكرتي العائلة ديالي كاع لعبوا الكره، والحمد لله انا هو الصغير في خوتي. وكنشوف مثال ديالي الاخ ديالي الكبير. الكبير اللي عطى الكره المغربية. الكره المغربية بزاف. والحمد لله العاب كنشوفوا لعاب كبير. هو لعب قبل منك. هو لعب قبل مني وانا هو اصغر كاسي محمد الاخ ديالي تا هو، ورضوان، هشام، عبدو. كاع يلعبوا. كاع لعبوا الكره. وكان شي في الحليب كان شي كان السي محمد وعزيز هما اللي كانوا في اولمبيك البيضاوي. والاخ ديالي رضوان كان في المغرب فاسي والمغرب التطواني، لعب عديد الفرق الوطنية، لعب مع الدفاع حسن الجديدي والتحق النصر السعودي. النصر السعودي. وهشام النصر فيه رونالدو دابا. الاخ ديالي هشام، اللي كاين دابا في الديار، فرنسية. فرنسية، وتو لعب مع فريق المجد المدينة، وما كتبش ليه، مشى لاوروبا، مشى هاجر مع وليداتو. مكتوب. مكتوب لي هذاك الشيء ليك. والاخ ديالي عزيز اللي عطى، والسي محمد اللي عطاو الكره المغربية وشرفوا الوطن وهذاك الشيء. عائلة، وانا انتم اختي عائلة. على عائلة، وانا كنشوفهم تما لعبوا، وانا كتعزيز عليا الكره. حنا كنا عايشين في حي العنق. حي العنق، فين في أنا العنق معروف حتى بالضبط؟ حي العنق عمارة 23. 23. وكان قدامنا terrain mini-foot. كنا كنطلعوا على الدار، وكنا نهار كنلعبوا الماتشات، كنا كنلعبوا الماتشات بزاف. وكانوا العنق معروف، كانوا اللاعبين اللي عطاو كانوا كيلعبوا في الكرة الوطنية، كحجراوي، خالد حجراوي، أغمور، كمال أغمور كيلعب في فراك، فؤاد، كانوا السميات كانوا كيلعبوا في الكرة الوطنية. هادو اللي ولاد العنق، ولاد ولاد الدرب. العنق هادو كانوا كشي في المسيرة، شباب المسيرة، لا الدراري. وما نساوش المكسيك. المكسيك، terrain معروف، terrain المكسيك لعبوا، كاع اللعابه اللي عطاو الكره الوطنية، كرشيد داودي، اللاعبين اللي لعبوا في المكسيك، بدر قادوري، عمر الجاري، كانوا اللعابه اللي كبار. كبار لعبوا في terrain المكسيك. المكسيك لعبتي فيه حتى انت؟ انا لعبت فيه وكبرت فيه، وفي terrain شريف حتى هو عطى. terrain شريف، terrain شريف. Terrain، واش سميت هذاك اللي شاد تما في terrain الشريف؟ راك كبر دابا. اللي كان تيتراسي، Terrain با شريف الله يرحمه. وراه كاين الله. واحد دابا راه تا هو ما عرفتيش. دابا اللي كاين حاليا دابا. دابا راه ما بقاش terrain دابا، تراب. كان ديك الساعة دابا ولا gazon. دابا ولا gazonné. دابا شاده عبد الرحيم مقارش تا هو من ولد خالتي. مقارج ديال الرحال. ديال الرحال. لا ولكن كاين تي واحد السيد تما تيكون بحال راه ماشي زعر. مجيد. مجيد. مجيد هذاك مجيد ما تا نساوش هو مجيد. ما نساوش مجيد وما نساوش عبد الرحيم مقارش. كانوا فروق ديال الأحياء. صراحة كان في العنق كانوا فراقي بزاف. كان أمل العنق، كان الصمود، كانوا بلوك عساسه، كانوا بزاف، كان العنق وبلوك عساسه، كان بورغون، مدينه، كانوا الفرق زعما الدراري تبارك الله كانوا لعابه كبار صراحه. باش تجي تتفرج في كنتي تتفرج شحال هادي؟ باش تجي تتفرج في المكسيك راه ما تلقاش بلاصتك، خاصك تفيق الصباح بكري باش تشد بلاصتك. كانوا الدراري تبارك الله عندهم كورتهم كبيره. وتعاودوا على داك ال terrain كان التراب ديالو في واحد الشكل. الصراحه فاش بنادم الدراري كانوا يلعبوا في التراب راه كان احسن من الاصطناعي صراحه. ودازوا اللعابه شمس الدين جنابي ما نساوش. يلاه كنت جالس مع البارح. حميد تيرمينا. تيرمينا. ما نساوش الدراري، بزاف ديال اللعابه دازوا في احسان اللي في درب جديد، طارق ميري، زكي، عبد اللطيف داحيس، هادو كاع هادو كلهم هادو ولاد درب جديد، شي ولاد فرنجير والعوق، بورغون، مدينه. الدراري تبارك الله وصلوا وما كاين اللي وصل كاين اللي ما وصلش، كاين كل واحد. واحد القضيه كاين بزاف المواهب اللي ما وصلوش، تيكون شي لعاب شي وصل تيقول لك شي هذاك كان كويري عليا بزاف، كان كويري هذاك كان هو كويري في خوتو، ولكن تيكون مثلا واحد اللي قل كويري منه تيوصل. صح. هاد القضيه كاينين المواهب بزاف كانوا هنايا تيعاود لك تتفرج. دابا كاينين المواهب خاصهم اللي عاونهم يديريجيهم، خاص اللي يعاونهم اللي تمشي واحد الاتجاه صحيح. الدراري خاص يتهلاو فيهم، ياكلوا مزيان، ينعسوا مزيان، يترينيو. هادو هما الحويجات اللي مهمين. دابا شحال هادي كانوا تيرانات موجودين، كانوا تيرانات موجودين، كنا كنترينو في البحر، فما مشيتي كتمشي تريني. دابا ما بقاش هذاك الشيء. دابا ولاو موبلات، دابا ولاو موبلات، ولاو les académies. شحال هادي كانوا تيرانات موجودين، كانوا لعابه موجودين. كتلاحظ الفرق ما بين في الكره ديال اللعب ديال الدراري، واش ديك اللمسه وداك الشيء ما بقاش فحال في وقتكم. اكون معاك صريح، هذيك الوقيته اللي كانوا لعابه، كانت الكره ديال بصح. كل واحد دابا هذاك الشيء تطور تبدل. شحال هادي كانت الكره، دابا ولات الفلوس، دابا ولات الفلوس، ولاو الامكانيات. شحال هادي كانوا لعابه، كان الامكانيات كانوا شويه. دابا ولا اللعاب كيسيني ب 600 مليون، 700 مليون، مليار. شحال هادي ما كناش نسينو بهاد la somme. وكانت الفراجه، وكانت الكره، وكان الجمهور، وكان الجمهور كيتمتع، الجمهور كان تيتمتع الجمهور، واخا فلوس قليله، ولكن بنادم كان بنادم عايم تيجي l'entraînement. كان فرحان، كان جاي فرحان، جاي l'entraînement، واخا ال salaire كان ناقص وداك الشيء. ال salaire كنا كنشدو 4000 درهم. هادشي مع فريق الرجاء البيضاوي. مع النادي. ونيت ندخلوا الرجاء البيضاوي. كيفاش التحقتي، امتى التحقتي بفريق الرجاء؟ وصراحه فاش كنت نلعب مع الاحياء مع ولاد الدار وفي الدروبه في البحر، الدراري صحابي الاصدقاء ديالي علاش لا ما تمشيش تمشي دير test في الرجاء. ومشينا انا واصدقاء ديالي ولاد العنق، ولاد بورغون، درب جديد، تا هما مشينا مجموعين، شي مشى رجاء، شي مشى الوداد. اللي رجاوي مشاو رجاء بورغون، لا ولا العنق ودادين، العنق شي ودادي شي رجاوي، شويه. اما بورغون مدينه هذوك ودادي، اما العنق شويه شي رجاوي. مشينا واحد ال groupe، شي مشى الوداد، شي مشى رجاء. انا التحقت مشيت لرجاء، درنا test، اختاروني، قالوا لي غدا جي. غد لي جيت، عاود درت test، اختاروني، قالوا لي جي عاوتاني. جيت درت test 3 fois، 3 fois دوز ياك. علاش كدوز هذه على كل شيء؟ على كل شيء، ماشي حيت ملي كدير test كيعاودوا يشوفوك عاوتاني واش تا هو اللي ديال البارح، واش ديال البارح، واش غادي في نفس هذاك ال niveau اللي غادي عليه. والحمد لله قالوا لي هذيك هي البداية. هذيك هي البداية ديالي. قالوا لي جيب وريقات، جبت الوريقات ديالي. وما قلت لا خوتي لا، وتا قلت لهم راه غنمشي لسيني فراجه. قال لي الله يسهل عليك. ديك الساعة هما تيلعبوا. حتى هما كيلعبوا هذاك الشيء. واش كانوا تيلعبوا ديك الساعة مع première équipe؟ كانوا كيلعبوا première équipe في اولمبيك البيضاوي، واخ ديالي أولمبيك رضوان كان البيضاوي تيلعب هما في مغرب تطواني. وما زعما ما وقفوش معاك، مشاو معاك لل terrain، مشيتي راسك؟ jamais ما مشاو معايا، ما وقفوا معايا، مشيت لراسي بوحدي. اللي ما كنتش بالي شي حاجة راه غادي. والاصدقاء ديالي قال لي علاش مشيتي راجا؟ قلت لهم انا اختاريت الراجا. قال لي علاش ما مشيتيش للوداد؟ قلت لهم لا انا اختاريت الراجا. انت العائلة كلها رجاويه عندك؟ لا، كاينين الوالد ديالي وداد. ودادي، والاخ ديالي اللي في الديار الفرنسية ودادي، والاخ ديالي رضوان حتى هو كان تيلعب مع الوداد في ال junior. وانا عزيز عليا رجا باللعب ديالها وبجمهورها وحبيتها باش بقيت في وهذه هي المسيرة ديالي باش بقيت مع رجا minime cadet junior، وما نساش المدربين اللي دوزت معاهم كبودالي. بودالي راه معروف. والمرحوم. هادشي في première équipe دابا. هادو minime. اول مرة لعبتي مع l'équipe première امتى وصلتك الاخبار؟ بديت في l'équipe première في كانت عندي 17 سنة. 17 عام. 17 عام. والتحقت اول match officiel؟ لا مازال باقي ما التحقتش match officiel. التحقت اول حاجة كنت في junior وكنا كنلعبوا lever de rideau قدام l'équipe première. ملي كتكون لاعب قدام l'équipe première راه الجمهور كيجي يتمتع، كيجي يتفرج. والله العظيم كان الجمهور كان تيجي يتفرج ويتمتع، كيشوفوا الكره. وكانوا اللعابه سميات منهم مع زكريا عبوب، عادل سراج، عادل ميكي، عادل حضري، رزقي، طارق. هادو مع من هادو؟ هادو مع هادو كانوا les espoirs. Les espoirs، ال junior. Junior. كنا كنلعبوا قدام l'équipe première. تتلعبوا قبل من l'équipe؟ قبل من l'équipe première. عاد كي عاد كيدخلوا في d'honneur. في d'honneur. والجمهور ديال الجمهور كان تيجي يتفرج. وكيخرج. كنا كنتمتعوهم. كانت فرقه. كان كانت عندكم فرقة محمد واعرة. احباش، كانوا لعابه كبار. كاع. انوار بغدادي. كانوا سميات، وهادوك تقريبا كلهم كاملين طلعنا l'équipe première. وباش طلعنا l'équipe première من بعد التحقت انا الدفاع حسن الجديدي. مشيت جديدة. مشيت prêté ودوزت مع الو طارق بيري تا هو ما نساش خيرو طارق. ومن بعد التحقت l'équipe première ديال الرجاء البيضاوي. باش امتى شحال دوزتي مع الجديدة؟ عام. عام. Prêté عام. وفاش رجعت شحال في عمرك ديك الساعات؟ 17 عام. لا فاش رجعتي الراجل؟ بقات 18 عام، 17. ياك، رجعتي صغير. صغير، لعبت صغير انا. مع هو كي كنتي كبير وصحيح. وكانت اللياقة البدنية الحمد لله كانت تما حداكم البحر واقيلا الحوت. ماشي البحر، ماشي كان حدانا البحر، كان حدانا التيرانات. كنت نعاون راسي. كنت نعاون راسي هادشي باش استفدت انا. كان البحر، كان التيرانات، عاونت، كنمشي للغابه، كنمشي نزيد الحصص. والحمد لله هذيك هي البداية باش مشيت في المسيرة مع الفريق الاول. واحد القضية نقاطعك قبل ما نكملوا هذه ديال قلتي انك تزيد من عندك، حيت نشوف دابا اللعابه بزاف اللي طالعين تيمشيو la salle. انت في وقتك فين كنتو تمشيو تترينيو؟ انا الصراحة ما نكذبش عليك، ما كنتش عمري مشيت la salle انا لحد الان. كنت نتريني وكنجي للدار الناس، وفي العشية ما كيكون عندي والو كنهز السبرديله كنهبط للبحر كنمشي نتريني. كيبان لي ال terrain خاوي كندخل نمشي نتريني. كنت نخدم على ال physique. اجري على ال physique. وهو تينفع داك الجري. هذاك الشيء كينفع، وراه الشيء اللي خاصك تزيد من عندك، حيت الوقت عندك الوقت. بلاد ما يبروفيتي خاصو يخدم. حيت الهدف ديالك شنو هو؟ خاصك تطور وتنقص تنقذ العائلة ديالك. Bien sûr. حيت دابا الدراري راه دازو في قولي داكشي الكره. ديال la salle ما خدامش. اه لا، هي هادشي travail spécifique، هذاك الشيء مزيان، la salle حتى هي دابا، حيت دابا داكشي الوقت تطور هذاك الشيء. دابا ولا داك الشيء programme ولا داك الشيء la salle مزيان، la salle تا هو كيعاون. وفعلا واش كيعاون نيت؟ كيعاون، اه. ياك؟ اه، ضروري يزيد يزيد يطور في اللياقه. اللياقة البدنية ديال ولكن ال joueur. ناقصين شوية في الجري، على حتى شي بان لك؟ اللعابه دابا اللي كنشوف انا دابا خاصهم يزيدوا يتطوروا، يزيدوا يخدموا. حيت عندهم الوقت، عندهم الوقت، خاصهم يبدا بنادم يتريني صباح وعشيه، اهم حاجة هو النعاس، النعاس بكري. هاد القضية مهمة حيت هاد بزاف. القضية هادي، النعاس بكري، حيت بنادم يكون موجود، حيت ملي كيكون سهران voilà. راه واخا تبقى تريني صباح وعشيه. وهذا الفعل كيفاش عرفتي هذه القضية ان التجربة هي؟ يا هادشي راه تجربه، راه اللعابه كبار في professionnels راه كياكلوا مزيان، كيترينو مزيان، وكينعسوا مزيان، باش تكون نهار الماتش تكون موجود. موجود. حيت الناس اللي غيجيو يتفرجوا فيك خاصك تفرحهم. ونرجعوا فاش التحقتي بفريق الرجاء، ديك الساعة في عمرك 17 18 عام، اول match officiel ديالك؟ اول match officiel ديالي انايا في Coupe d'Afrique. Coupe d'Afrique. في Coupe d'Afrique. جيت دخلتي direct. مع match Coupe d'Afrique مع Jeanne d'Arc. وانت واش من الصغر ديالك تلعب اللور؟ لا. هذه نسيت، هذه ما نسولك عليها. هاد القضية هادي مزيان، هاد السؤال اللي طرحتيه عليا، هاد السؤال انا في les jeunes كنت نلعب attaquant avant-centre. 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 مع طويل وكنت buteur. Jeu de tête. Jeu de tête، la frappe، كنت ماركي. كنت buteur انا. رجعت مع محمد نجمي، كنذكروها في هذا المنبر هذا، محمد نجمي اللي ما عمرني ما ننسى خيرو، حتى هو مدرب تبارك الله، ما عندي ما نقول عليه. كنت نلعب casseur milieu، و milieu كنت نلعب حتى هي مزيان. والتحقت ب l'équipe première، وواحد الوقيته هما يرجعوني ك défenseur، وهذيك هي البدايه، بقيت كنلعب défenseur انا. صافي، وديك الساعة واول الى catégorie؟ Catégorie في Cadets. في l'équipe première. انت طلعتي l'équipe première؟ رجعوني défenseur. ومع الجديده؟ مع الجديدة لعبت défenseur. Défenseur، اه. دابا تا كبرتي عاد رجعتي défenseur. عاد رجعت défenseur. ولتي خصك تعلم défendre ولا كنتي لقيتي راسك؟ هاداكشي مع عبد الله. مع عبد الله، هاداكشي ال poste ديالك هو ال poste هذاك. ديالي، وهداك الشيء واللي لقاو لي ال poste ديالي خدمت عليها. وخدمت عليها واستفدت بزاف ديال الحوايج من اللعابه القدام اللي دازوا قبل مني، استفدت منهم كطلال، عبد الله فهمي، جريندو، لعابه كبار. هادو كاع لعبتي معاهم؟ هادو لعبت معاهم واستفدت منهم. واول ماتش ديالي اللي فاش لعبتو في السينغال في داكار. داكار. ديك الساعة Jeanne d'Arc كانوا لعابه مزيان، كان شي خسار وكان ديالو. وهاديك الليلة في l'hôtel عيطوا ليا، انا ما كنتش عارف راسي واش غنلعب ولا ما غنلعبش. جا عندي البوصيري الله يرحمه. الله يرحمه. كان العسكي، عيطوا لي قال لي تكلم الاوسكار راه باغيك. هذيك الساعة انا باقي صغير، قلت اواش انا شنو باغيني. صافي طلعت l'hôtel، طلعت عنده la chambre، بركت، قال لي برك، جلست وهضر معايا اوسكار، قال لي راه غتلعب غدا titulaire. احساس. صافي عادي، جاني عادي. قال لي شوية الخلعة والو. قال لي ما تخاف ما والو، خذ la confiance ديالك، خذ الثقة ديالك، لعب normal، انا كنتحمل المسؤولية. قال لي دفعك. قال لي انا كنتحمل المسؤولية، انت. تفكر في والو. ما تفكر حتى في شي حاجة، تلعب الكره ديالك. اللاعب اللي غيلعب حداك attaquant، هذاك الشيء خسار، بقى معاه. هذه هي خدمتك. كان شي attaquant مجهد. هو فاش جابوا الرجا جا شي خسارو ديالو، وهذيك هي البداية ديالي مشات في وماتش دوزتي bon match. والحمد لله داز ماتش، كان ماتش صعيب. والحمد لله داز الامور بخير وعلى خير. شحال دوزتي تقريبا مع الرجاء؟ دوزت معاهم دابا شي سنين، 7 سنين في l'équipe première. دوزتي معاهم؟ دوزت معاهم. وكنتي titulaire؟ كنت titulaire كاع تقريبا. الحمد كاع لله. 6 سنين كاملة. الالقاب اللي ديتي مع ديت مع الرجاء، مع هنري ميشيل في الكاف. ديت جوج كاس العرش مع الرجاء وجوج ديال البطولات و الكأس العرب، والحمد لله ديت مع الرجاء الألقاب ديتي الالقاب. وهادشي ما غنساش جمهور الرجاء البيضاوي. ما عمري ما غنساه، حيت كان تيساعدني وكان تيعاونني انا فاش تهرست. واحد مورا واحد ديربي كان في l'entraînement، كانت سالت l'entraînement ديالكم وقال لكم غتزيدوا واحد 20 دقيقة petit match، وكنتي تهرستي هذوك. واش هذيك هي فين المسيرة ديالك بدات ما بقاش داك الجهد عادل ولا؟ الماتش ديال الديربي مع الرجاء والوداد. فاش ماركا سفيان العلودي حتى الدقيقة الاخرى 1-0. هذاك كنتي لاعب titulaire؟ هذاك الماتش كنت لاعب فيه titulaire، كنت احسن، كنت دوزت bon match. bon match في هذاك الماتش بالجمهور ديالها موراها في l'entraînement كنا فرحانين الحمد لله انتصار هذاك اللي سالينا l'entraînement. محمد نجمي هذيك الساعة ساليت l'entraînement، انا حيدت الصباط هازو في يدي غادي ال vestiaire، رجع لي نجمي، محمد نجمي قال لك اجيو رجعوا واحد 10 minutes. تقصروا شوية. قصروا فيها شويه. رجع لي، رجعت عاودت لبست الصباط. tacle. tacle امين، انا امين قاصد ولكن ما هو ما امين قاصد. قاصد. امين قاصد ولكن ما قصدش. وما قصدهاش. داكشي المكاتب. مكاتب صح. داكشي راه مكتاب، ولكن كتقول الحمد لله. ولكن تيقول زعما في l'entraînement ما خصكش تاكلي وهادشي. هذاك الشيء دابا هذاك الشيء راه مكاتب. مكاتب، مع صح. مع عند الانسان ما يدير. وفي التهريسه هادي الجمهور الرجاوي واش ساندك في التهريسه كامل؟ اول حاجة بعدا الجمهور ما عمري ما غنساه خيرو، هذاك الشيء اللي داروا عليا وساندوني وشجعوني والتحقوا ال clinique جاو عندك ال clinique. Clinique ميرسيلتو. ميرسيلتو. جمهور بزاف. وجمهور ماشي بزاف، راه تبارك الله. بقاو تيتسناو تما. والو كنت عزيز عليهم انايا. كنت نتقاتل على ال tenue وهادي، ومن شفت هذاك الشيء انا راه من شفت الجمهور جا ساندني وهذاك الشيء انا كنت فرحان. ومورا ديك التهريسه واش بقيتي مع الرجاء ولا؟ موراها بقيت مع الرجاء. شحال بقيتي معاهم تقريبا؟ ريحت 6 mois. 6 mois. 6 mois وانا جالس، ورجعت بقيت مع بوشا préparateur physique. هذا المنبر هذا ما عمري ما نساه، تا هويا خدم معايا ك préparateur physique. شحال في عمرك ديك الساعات؟ دابا تكون واحد 25 سنة ولا. باقي صغير. شي 25 سنة ولا 26 سنة. رجع لي، رجعت، باقا رجلي شوية كتبواطي، كنبواطي بها. اول الماتش ديالي لعبته مع في Coupe d'Afrique مع شباب القبائل في d'honneur. ديك الساعة باقي اوسكار، ولعبت هذاك الماتش titulaire ورجلي باقي ما رجعت 100، باقي ماشي 100%. كتحس بها؟ لا كنجري ولكن كان باقي بحال ما زعمش. زربوا عليا. هي راه خاصها الوقت. هذا حيت مشكل. كان عندهم مشكل الرجاء، ما كاينش les défenseurs، وجدوني باش لعب في هذا الماتش هذا ديال شباب القبائل. وانتصرنا عليهم ب1-0 وما تأهلناش. كان بغينا يصيفطوا لي صافي، موراها كان بغا يصيفطوا لي prêté. ولكن علاش زعما؟ حيت ما بقيتيش كتعطيه كيف ما الاول. حيت ماشي كيبقاش كنعطيه، كيشوفوا عادل بكاري رجليه باقا، رجليه كيبواطي بها. كتعرج بها. كنعرج بها. كان تيشوفوها. والحمد لله بهذاك الصبر والخدمة ديالي وهذاك الشيء الحمد لله رجعت رجل normal عادي. قالوا لي تمشي prêté لطنجه. المسؤولين. طنجه ديك الساعة deuxième ولا؟ انا ونور الدين هرواش، دابا راه في الديار هولندا. هولندا. قالوا لي تمشي prêté، والعام جيت رجع عاوتاني. انا اقترحت عليهم، انا قلت لهم انا ما نمشيش prêté، احتراماتي لفريق اتحاد طنجه، انا قلت لهم انا prêté ما نقدرش نمشي، حيت انا عارف prêté شنو كيوقع. شنو يقدر يوقع مثلا؟ المشاكل، كاين لا فلوس ما كاين لا. ياك. كتزيد من عندك، تخسر فلوسك من جيبك. لا. كنقول اللهم نبقى حدا داري. شفت انا دزت prêté. prêté في جديدة. في جديدة. واستافدت انايا. استافدتي من هذيك ما بغيتيش تعاود. ولا بغيتش نعاودها. وعندك خوت كبير كتتناقش معاهم فاش؟ كنتناقش مع العائلة ديالي وخوتي اللي لعبوا كره اللي فاهمين، وكان اي حاجة كنسول خوتي. حيت هما سابقين لي bien sûr، bien sûr. في هذا الشيء ديال البداية ديال الكره. وقلت لهم بغيت ورقات ديالي، حتى انا خاصني نمشي ندير المستقبل ديالي. وانا راجع عطيتها وما بغيت لا مشاكل اصداع، عطيوني ورقاتي حتى انا نمشي نقلب على راسي. وقالوا لي ما تمشيش الجيش والوداد. قلت لهم انا الجيش والوداد راه ما نمشيش لها، عطونا ورقاتي. وموراها قالوا لي كي جا président، كان ال président الصويري، تلاقيت مع الصويري، درت معاه لقاء. قلت ليه راه المسؤولين راه بغا يصيفطوا لي prêté لطنجه. قلت ليه انا prêté راه ما نقدرش نمشي ل prêté هنا، بغيت ورقاتي حتى انا غنمشي نقلب على راسي وهادي. قال لي OK. قال لي فين بغيتي تمشي؟ ولا ما ننساش رئيس الغيبي اللي كان في اسفي، حتى هو عيط ليا ودوا معايا، قال لي واش تلتحق في النادي اسفي؟ قلت له انا ما قراش نجي وهادي. وجاني عرض خريبكا. خريبكا. سولت الاخ ديالي والعائلة ديالي، سولتهم، قالوا لي ديك الساعة ال première division. كانوا première division. عيطوا لي خريبكا، عيط لي مديح، قال لي واش تجي لخريبكا؟ قلت ليه نجي. جيت لخريبكا انا ومراد الراجي اللي كان في الوداد، مشينا سينينا معاهم عام في خريبكا. وخريبكا كانوا لعابه تبارك الله، منهم الوراد، محتوفي، فلاح، جبال تريكي، بوزكان، كانوا سميات. كنت titulaire معاهم؟ كانوا سميات، كنت titulaire وكنت remplaçant. ولكن ملي كتشوف اللعابه سميات، لا سميات كان لارغو، كان ما يبقاش فيا الحال. دوزت معاهم، دوزنا واحد عام، داز عام زوين، دينا معاهم بطوله وكاس العرش. ياك. مع مديح الله يرحمه، مديح كان مدرب خلوق، كان مدرب كبير، ما عمرنا ما ننسى خيره في هذا النهار هذا، الله يرحمه والله يوسع عليه. الله يرحمه. عاود لي باختصار الفرق اللي دوزتي في المغرب ولا اللي دوزتي في المشوار الكروي ديالك. المسيرة اللي دوزت في المشوار ديالي مع فريق الرجاء البيضاوي. الرجاء. والتحقت الخريبكه. الخريبكه جديدة بعدا. جديدة، ما ننساش جديدة. والتحقت الخريبكه عام، لعبت معاهم عام. والكوكب مراكشي تا هو ما عمري ما ننسى خيرو. première كانوا première division، وكانوا مدربين، كان الزكي، كانوا مدربين كبار، العامري، كان حسن بلعبيشه، كان الدميعي، كانوا مدربين كبار. ودوزت معاهم واحد 3 سنوات، موراها التحقت بالنادي قنيطري. قنيطرة، وقنيطرة شنو division؟ Première division. وقنيطرة راك عارف، قنيطرة الجمهور ديالها حلالة، كانوا الجمهور ديالهم راه بحال style ديال راجا، تا هما تبارك الله الجمهور تا هما ما نساش الخير ديالهم. تيتبعوا. وموراها التحقت الاهلي البحريني. Première division. اهلي الاهلي. الاهلي البحرين. هذيك هي المسيرة ديالي فاش ساليتها تما، ساليتها في البحرين. في 2011. وشحال كان في عمرك ديك الساعة باش؟ ديك الساعة كانت عندي 32 سنه. ساليتي شوية بكري. ساليت بكري شويه. وشنو هو السبب؟ بعدا السبب كان مشكل في البحرين، كانوا بعضياتهم. كانوا الشيعة مع السنة، هذا هو المشكل. كانت الحرب، كانوا الحروب، كان الحرب، كان المشاكل. موراها دخلت المغرب. حضرتي الحرب في حضرت في البحرين. ويلي. والله العظيم انا ما غنساش طارق جلابي بعدا، اول حاجة بعدا ما نساش طارق جلابي، كنشكرو في هذا المنبر هذا، بعدا هو اللي عيط ليا، هو اللي كان تيلعب مع في هذاك الفريق اللي كنت فيه، اللي فيه هوايا. هو اللي عيط ليا باش جيت لتما، ولا ما كانش هو راه ما نجيش انا تما كان البحرين. كيفاش هاد الطقوسات ديال الحرب كيفاش عشيها؟ عاودينا على شي فاش يلاه جيت ديال البحرين انا ما كنتش نعرف انا الشيعة ولا شنو هي الشيعه. تتعرف السنه، تتعرف الاسلام، مسلم وسام. والله العظيم دخلت l'hôtel، عيطوا ليا، جيت للتدريب، ترينيت عادي normal، وغد لي غنلعبوا match amical. دخلنا ال vestiaire، بانوا لي الدراري كيصليو، قلت انا نصلي معاهم المغرب، ويجرني طارق جنابي جرني، وانا نقول له علاش جريتيني؟ قال لي لا، راه هذوك راه شيعه، راه ماشي السنه. وشنو زعما الشيعي ما يقدرش يصلي مع السنه؟ لا، ما كانت لا حرب لا والو. كنشوفوا الحرب. كيفاش؟ الحرب ولاو السنة وكانوا كيتضاربوا مع الشيعة على قبل الجوامع وهادشي ديال ناضت المقاتله. ناضت المقاتله، ناضوا. ماتوا فيها الناس. ماتوا فيها الناس، ودخلوا الحبس، الشيعية دخلوهم الحبس، دخلوهم. وشي حضرتي ليه شي مره؟ انا حضرت هذيك البلاصة اللؤلؤه، وطارق جنابي جا عندي للدار، قال لي يلا معانا، قلت له فين نمشي؟ قال لي يلا معنا اللؤلؤه، راه خارجين دايرين المظاهرات وهذاك الشيء حتى حنا هاز. قلت له واش بغيتي تصيفطنا للحبس ولا شنو؟ وحق الله العظيم عرفتي كان يصيفطنا للحبس. ومشيتو درتو المظاهرة؟ ومشينا برك، مشينا مع هذوك المظاهرات، ها غادي حنا ما عارفين والو، راك عارف. وما جاو البوليس؟ لا، ما جاو لا بوليس لا والو، حيت كانوا كيديروا كاميرات وهذاك الشيء، اللي بان لهم شنو ديال المظاهرات كيدخلوا للحبس. حفظك الله. وحفظني الله، حنا انا. هذوك عرفتي، هذوك السعودية هذوك دايرين داك القوانين ديالهم. لا لا. والبحرين. قانون صراحه. يدخلوك الحبس ينساوك. وصافي جينا للدار، قلت لي طارق اش بغيتي عندي اخويا؟ الله. اش بغيتي عندك؟ كنت انا باركه في الدار، جيتي خرجتيني والمشاكل والصداع، وحنا ما عندنا صافي موراها قالوا لا، ترجعوا للمغرب. على ما تكالما الامور وتقاد الامور هذاك الشيء وترجعوا. وجينا المغرب، تكالمات الامور بخير الحمد لله، وعاود رجعنا باش نكملوا البطوله. حيت البطولة كانت وقفات. اه، قولي القضية فيها. اه، وقفات حيت كانت فيها الحرب، كانوا الطيارات، كانوا l'hélicoptère، كانوا هذاك الشيء ربي هذاك الشيء راه. وكانوا الاهلي تيخلصوا مزيان؟ لا، الحمد لله، كان الاهلي كانوا كيخلصوا. ياك؟ الصراحة كانوا كيخلصوا هذاك الشيء مزيان. اه، وكان الكره تما ال niveau كيفاش بان لك؟ ال niveau صراحة ماشي بحال المغرب. تما الخليج كاينه الفلوس، هنا في المغرب كاينش فلوس وال niveau طالع. ال niveau طالع، لعابه كبار. سبحان الله، بحال البرازيل تيقول شوف انا راه كنقول انا شي المغرب راه بحال البرازيل، عندهم البحر، عندهم التيرانات، كلشي كيلعب في الزنقة. في وقتكم. في وقيتنا. دابا راه بداو شي ما بقاش داكشي. دابا التيرانات ما بقاوش، دابا ولاو الموبلات والبليار، دابا ولاو دابا داكشي ولا les académies ولاو جمعيات وبعيد بعاد ولا التيرانات. دابا خصوصا ولاد المدينة ما تيلقاوش فين مشيت، ما لقاوش فين تلاهوا في الرياضة، وتجي تمشيو تلاهوا في حوايج اخرين. دابا الساعة دابا يلاه كاين عبد الواحد السلامي رحال، واللي شوية رحال هنا، وكان والعنق عبد الرحيم قارش انفا، كاين شوية الاحياء الشعبية. هادو هما الاحياء الشعبية اللي باقي التيرانات، الله يزيدوا بخير. بعدا كيلقطوا شي دراري الوليدات اللي عندهم مواهب، راه منهم بزاف اللعابه لعبوا كانوا في احياء شعبية ولعبوا في البطولة، راه ما احترفوا. اش بان لك اخويا عادل على الديربي ديال غدا؟ الديربي كيفاش كيدوز الديربي، على معروف الديربي كيفاش كيدوز بالجمهور ديالها، بالتيفوات ديالها، بالجمال ديالها، ال terrain كيكون كامل داير. الديربي تيبقى واحد الطابع خاص، كلشي كيبغي يربح، الوداد بغات تبغي تربح، الرجاء كتبغي تربح، اللي موجود و préparé وموجد الديربي راه غيفوز. هذاك الشيء ليك. وكنتمنى على المباراة تكون الجمهور يتمتع، داكشي اللي كاين، يتمتعوا الجمهور، تكون الكره، ما يكونش هذيك الفوضى بالجمهور. خاص يكونوا خوت، خاص يكونوا خوت. وخويا عادل، كنعرفوا ان كيف ما تندوي على الديربي دابا، بغيناك تعاود لينا على الذكريات ديالك مع الديربي. والذكريات مع مقارنة مع الديربي ديال الديربي ديال شحال هادي، صراحة كانوا لعابه، كانوا سميات، كان كلشي تيفرجك، كاع اللعابه 11 لعاب، لا رجاء لا وداد، كانوا سميات، كانوا لعابه. كانت واحد في les entraînements كان تيجي الجمهور باش يساندك باش تربح هذاك الماتش، كان كيجي يعاونك ويشجعك. وصراحة اللعابه دازو في هذاك الديربي كيكون واحد الطابع خاص، راه ملي كتربح راه شي حاجة كتفرح هذاك الجمهور والعائلة ديالك، كلشي فرحان، كلشي فرحان. واش تنعس بخير؟ كتنعس مرتاح. وفاش كتخسروا؟ وكيف كتخسر هذيك راه حاجة اخرى عاوتاني، راه ما الضرب ما كتدخلش والله العظيم، كتدخل معطل حيت خسرتي والجمهور كاعي. صعيب mentalement صعيبة. خاص بنادم هذاك الديربي، خاص بنادم يتكونسونطرا ويتقاتل وينعس بكري. يدير واخا يخسروا كاع يديروا un bon match باش الجمهور واخا هكا كيقولوا راه تقاتلوا معنا بعدا، واخا هكا. صح، ولكن الديربي تيبقى ديربي في كازا راه هو احسن. دابا بالنسبة لك انت احسن ماتش لعبتيه في حياتك هما الديربيات؟ هما الديربيات ياك. ما كاين ما احسن من، كاين ما احسن من هذوك هما. دابا فاش كتفكر كتلقى جمهور 80,000. دابا فاش كتكون تتفكر مع راسك تتفكرها في راه ملي كتكون خارج من هابط من ال car وغادي لل vestiaire، راه كتسمع الجمهور كيدردك، راه قلبك كيضرب والله العظيم، والله قلبك كيضرب. كانت الخلعة خاصني كان c'est normal. كتهز راسك كتلقى 80,000 والله 80,000. وكيفاش تتعاملوا مع هاد اللعيبة هادي فاش كتدخل في الماتش؟ واش كيبقى ديك الخلعة في وسط الماتش كامل ولا في الاول كتكون هذيك stress، ديك الضربة الاولى stress، ولكن كتدخل لل vestiaire وكطلع ال terrain échauffement، هذيك الساعة كيتحيد ال stress هذيك ياك، صافي stress صافي، كتبقى مكونسونطري مع الماتش صافي، كتنسى الجمهور. كتفكر بعدا باش دوز الماتش ديالك مزيان باش تفرح هذا الجمهور هذا اللي يجي يساندك. ما عمرك ماركيتي شي بيت في الديربي؟ ماركيت في الكاس العرش. حيت كاين واحد البيت ماركيتي ما حسبوش. هذيك مع فاش كان corner هذيك. ولكن شي بيت اللي حسبوه. طارق الجربوني corner ضربت عليه براسي ولكن ما حسبوش ليا. هذا كان هذاك هو اللي ما تنساش ليا هذاك البيت. وشي بيت في كاس العرش قلتي؟ كاس العرش. هادو مع الجرموني. مع الجرموني في كاس العرش. ما حسبوش ليا. مشكل. فرحتي ديك الساعة. حيدوا لك بيت ولكن الحمد لله داكشي اللي ديما قبل ما ننهيو الحلقة اليوم، تنهي الحلقة ديالي تنبغي واحد تعطي واحد النصيحة للعابه اللي طالعين. هاد la génération اللي طالعه دابا ماشي بحال شحال، حيت انت دابا تنعرفوك تشاد ال U 14 l'académie ديال الرجاء ومن احسن هما ال nationale. صح. شنو النصيحة اللي تقدر تعطيهم انت اللي معاشرهم مزيان؟ دابا النصيحة اللي خاصني نعطي للوليدات و هي بنادم خاصو يخدم، يتريني، ينعس مزيان وياكل مزيان. هذا هو الهدف باش يكون المستقبل ديالو ضامن. حيت لا بقى كيتفلا وهذاك الشيء راه ما كاين والو. هو الهدف ديالو هو خاصو يجي تكونسونطرا مع الخدمة ديالو في العمل ديالو، واهم حاجة هو يزيد من عنده ويزيد يخدم والناس والماكله. هادو ما اهم حوايجات، هادو الماكلة والنعاس بكري داكشي اللي. اما وحيد عليه التليفونات. دابا كثروا التليفونات. دابا التليفونات هادشي هاد الوقيت شحال هادي راه ماشي ما كان لا تليفون لا والو، كنت تريني الماكلة و l'entraînement الناس. دابا وليتي تتلاها. دابا ولاو هادشي التليفونات ولا هادشي بزاف. هادشي كنتمنى الوليدات هادو وحيدوا عليهم التليفونات وينعسوا مزيان وياكلوا مزيان وبلا يستافد. الله يعافيك. هذاك الشيء اللي كاين، هادشي اللي كنعطيهم النصيحة ديال هاد الوليدات ديما، حيت تعطيهم نصائح تكون كل مرة تشوفهم. ديما خاصني نعطي الوليدات هذاك الشيء اللي دوزت انايا وليداتو قبل مني اللعابه السابقين حتى هما كنا كنستافدوا منهم. bien sûr كنا كنستافدوا من الاخ ديالي سي محمد عبد اللطيف جريندو، كنا كنستافدوا منهم وكيعطونا النصائح وداك الشيء اللي بقات هذيك النصائح حتى حنا كنعطي لهاد الوليدات اللي طالعين دابا، les jeunes اللي طالعين. ايوا الحمد لله. وكنعطيهم نصائح وكنتمنى لهم حتى هما التوفيق حتى هما من المستقبل ديالهم 2030 نشوفوا هاد الوليدات حتى هما داكشي ان شاء الله. علاش لا يكونوا في المنتخب المغرب ان شاء الله. تقول لهم بعدا راه دازوا من عندي. ان شاء الله. هادشي اللي كنتمناو. كنشوفوا الوليدات الحمد لله، المغرب الحمد لله راه غادي في تطور كبير، غادي في تطور كبير الحمد لله، راه غادي الطريق الصحيح الحمد لله. الحمد لله. تنشكرك بزاف على الحضور ديالك وشرف ليا كبير، فرحت انك جيتي عندي اليوم. وكنشكرك اخويا بهدي على الله يحفظك وشكرا. الله يعزك. نتمنى تكون عجبتكم الحلقة ديال اليوم ونشوفكم في الحلقة المقبلة. تهلاو لي.